الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الحاضرون الكرام، إن الكفار لما رأوا أن القرآن ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم شيئا بعد شيء قالوا مستغربين: لماذا لا ينزل القرآن كله مرة واحدة؟ وقد حكى الله قوله في كتابه وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، وكانوا يظنون أن نزوله مفرقا دليل ضعف، ولكنهم لم يعلموا أن وراء ذلك حكما عظيمة. هذا صحيح، يعني القرآن نزل مفرقا، وهذا الشخص ما شاء الله يحاول أن يبين عما في ضميره ما شاء الله القرآن. فجاء الرد الإلهي بقوله تعالى: كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. فهذه الآية الكريمة أصل بهذا الباب، وهي تدل على أن نزول القرآن منجما كان لحكمة عظيمة، وأول هذه الحكم تثبيت قلب النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا ما سيحدثنا عنه زميلنا الكريم. جزا الله زميلنا خيرا. إن أول حكمة من نزول القرآن مفرقا هي تثبيت قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يلقى من قومه تكذيبا وشديدا، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع منهم السخرية والاستهزاء، وكان يرى إعراضهم عن دعوة الحق، فكان قلبه يحزن لذلك، فكان الله سبحانه ينزل عليه الوحي بين وقت وآخر ليواسيه ويثبته ويقوي عظيمته. لما اشتد عليه الحزن قال الله له: ما ودعك ربك وما قلى. ولما اشتد على المشركين قال له: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسول. وكان نزول الوحي المتقرر يشعره أن الله معه يسمع ويرى ويؤيده، ولو نزل القرآن كله دفعة واحدة. ولما حصل هذا التثبيت المستدر، ومن حكمة التثبيت ننتقل إلى حكمة أخرى، وهي التدرج في التشريع. فليتفضل زميلنا. أنت ما شاء الله في أثناء كلامك يعني النقطة الأولى، لماذا نزل القرآن مفرق؟ فما شاء الله الكاتب يقول النقطة عظيمة، وهي من الأساس تثبيت قلب النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، لكن هذا النقطة عظيمة أنت بينت. هذا صحيح؟ أنت تريد أن تقول هذا؟ نعم، ما شاء الله. بارك الله في زميلنا. ومن الحكم الجليلة في نزول القرآن مفرقا تسهيل حفظه وفهمه والعمل به. فالصحابة رضي الله عنهم لم يكونوا يتلقون القرآن كله دفعة واحدة، بل كانوا يأخذون منه آيات قليلة يحفظونها ويتدبرونها ثم يعملون بها. وقد قال ابن مسعود رضي الله عنه: كنا إذا تعلمنا 10 آيات لم نتجاوزهن حتى نعمل بما فيهن. هذا يدل على أن القرآن لم ينزل ليحفظ فقط، بل ليفهم ويعمل به. ولو نزل كله مرة واحدة لشق ذلك على الناس، ولربما حفظوه دون تدبر. فكان النزول المتدرج معينا على رسوخ العلم والعمل. ومن هنا ننتقل إلى حكمة أخرى، وهي ارتباط القرآن بالأحداث والوقائع. يعني إذا نزل القرآن دفعة واحدة، فالصحابة كانوا لا يفهمون القرآن جيدا ولا يحفظون، والحفظ ليس الأصل في الكلام. نعم، بل هي يعني الأمر المهم هو التفكير والتفهيم بالقرآن. نعم، هذا ما شاء الله أحسن. جزا الله زميلنا خيرا. ومن الحكم الباهرة أن القرآن كان ينزل موافقا للأحداث والوقائع التي تقع للمسلمين،
فإذا حدث أمر نزل القرآن يبين حكمه ويوجه الناس فيه. لما وقعت حادثة الإفك ونال المنافقون من أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، نزل القرآن ببراءتها من فوق 7 سماوات. لما وقعت غزوة بدر نزل القرآن من فضل المؤمنين ويثبتهم. ولما خالف بعض الصحابة أمر النبي صلى الله عليه وسلم في أحد نزل القرآن. النزول المرتبط بالأحداث كان أعظم أثرا في النفوس، لأن الناس يرون القرآن يعالج واقعهم مباشرة. ومن هذه الحكمة ننتقل إلى وجه آخر من وجوه الإعجاز. كان هذا نقطة جميلة. القرآن الكريم نزل موافقا للأحداث. نعم. إذا حدث أمر نزل الله سبحانه وتعالى القرآن ليثبت قلوب الصحابة والنبي صلى الله عليه وسلم. وما شاء جزا الله زميلنا خيرا. إن القرآن لم ينزل ليكون كتاب معلومات فقط، بل نزل ليصنع أمة عظيمة. لقد رب القرآن الصحابة رضي الله عنهم فحولهم من قوم متفرقين إلى خير أمة أخرجت للناس. آيات الصبر جعلتهم صابرين، وآيات الجهاد جعلتهم شجعانا. أحسن الصابرين والصادقين. يعني الله سبحانه وتعالى أحيانا أنت تقول هذا فينزل القرآن يثبت أو يصير الصحابة والنبي صلى الله عليه وسلم. نعم هذا تقول. نعم. آيات الرحمة جعلتهم رحماء، وآيات الإنفاق جعلتهم كرماء. فكلما نزلت آية تغير بها واقع الأمة، ولهذا كان القرآن مدرسة عملية مستمرة. أحسن. يعني هذا القرآن مدرسة عملية. نعم. مدرسة عملية. أحسن الله إلى زميلنا. ومن أعظم الحكم إظهار إعجاز القرآن الكريم. فالقرآن نزل 23 سنة في ظروف مختلفة وأحوال متنوعة، ومع ذلك بقي أسلوبه واحدا في القوة والبلاغة والروعة. البشر إذا كتب أحدهم كتابا طويلا عبر السنين ظهر فيه التفاوت والتناقض. أما القرآن فكل آية تشهد بالكمال والإحكام. قال الله تعالى: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فثبات أسلوبه مع طول مدة نزوله دليل واضح على أنه تنزيل من رب العالمين. ومن هذا الإعجاز ننتقل إلى أثر القرآن. شكر الله لزميلنا. ومن أعظم الحكم في نزول القرآن منجم التدرج في التشريع، فإن النفوس تحتاج إلى التهيئة والتربية، ولا تستطيع أن تنتقل من حال إلى حال دفعة واحدة. ومن أوضح الأمثلة على ذلك تحريم الخمر، فإن الحرب كانوا متعلقين بها تعلقا شديدا. يعني هذا الحروب متعلق في أحيانا الحرب نعم. الصحابة في أي معركة. فلو حرمت عليهم من أول يوم لشق ذلك عليهم. لذلك بدأ القرآن بيننا أن فيها إثما كبيرا، ونهى عن الصلاة على السكر غير يحترمها الكامل في قوله تعالى: فاجتنبوا لعلكم تفلحون. كل الطلاب حضر المحاضرة. قال الله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا. نزل القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بعد هذه الجولة المباركة ظهر لنا أن نزول القرآن منجما لم يكن أمرا عاديا، بل كان لحكم عظيمة.
لتثبيت قلب النبي صلى الله عليه وسلم وللتدرج في التشريع ولتسهيل الحفظ والفهم ولمعالجة الأحداث ولإظهار الإعجاز. وسبحان من أنزل هذا القرآن بحكمة عظيمة وجعل كل آية منه نورا وهدى ورحمة